بسيط. وغنجيب هنا شوية ديال الكركاع، نصيصات ديال الكركاع، وغنحاول نزين الكيك ديالي. التزيين كيرجع لكم البنات على حسب الذوق، تقدروا ديروا خطيطات ديال الشوكولاط، خطيطات ديال الكراميل، المهم التزيين كيرجع لكم. انا زينتها بشوية ديال الكركاع. وهذا هو الشكل النهائي ديال شهيوتي اليوم. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنىكم تجربوها. الكيك تيجي راطب وتيجي هشيش البنات. وهاد الكيكات الصغار زينتهم هكا، دهنتهم شوية ديال العسل ودرت لهم طريف ديال الكركاع. نتمنى شهيوتي اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم البنات، وشكرا بزاف على المتابعة، وبالصحه والراحة.